الراتب ما اجانا وردنا نتعشى، بلغ الكاظم راح اذبح البشه، اذبح العشاي اليوم متحمس، ودمها يصير ذمه برقبة الريس. الراتب راح مني لا نفس لا حيس، جوعان وشفتها قبالي تتمشى، بلغ الكاظم راح اذبح البشه، قلوا له يا ريس هونك ويانا، خلص راس الشهر والخبر ما جانا، وسرع للباب هالوقفة والديانة، وواحد وم علينا يدور الحرشة، بلغ الكاظم راح اذبح البشة، الراتب ما اجاني وتيهيت يومي، احلم بي صرت من صحوتي النومي، صار اسبوع كامل نطبخ اندومي، والمسؤول قوزي من ترس كرشه، بلغ الكاظمي راح اذبح البشه، والجاري مشيت وروح مفروكه، قال لي خذ لك 100 بلوكة، وكيس سميت من معمل المبروكة، وروح اطبخ بلوك بقمر محشة، بلغ الكاظمي راح اذبح.